السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناة بيساعدنا. اليوم ححكي لكم عن أيام اللي بسويها بالبيت واللي مو بالبيت واللي بسويها برا بالمدرسة. يلا، أول شي بفيق الصبح وبغسل وجهي وبفرشي أسناني عشان أتوضى وأصلي، وبعدين بصلي الفجر، وبعدين بلبس ملابس المدرسة وبروح على المدرسة بعدها، وبظبط شعري قبل ما أروح على المدرسة. بروح على المدرسة بعد بلاقي صاحباتي بطابور المدرسة، لبين ما يجي صاحباتي الباقيين بقعد مع صاحبتي الجاية بسولف معاها شو عملتي بالبيت وشو درستي ما درستي، وبعدين بروح أحضر الحصص، وبعد ما أحضر بصير الحصة الثالثة وبروح على، وبعدين بيرن الجرس وبروح على الفسحة عشان أعمل آكل. بعدين لما نخلص الفسحة بصفوا طوابير وبيطلعوا فصل فصل. أول فصل من رابع هو نحنا رابع ألف، وبعدين هيك بس. وبعدين لما برجع على البيت ماما بتكون محضرة الأكل وبشلح، بعدين أصلي الظهر وبعدها بقعد آكل، بعدها أصلي العصر، بعدها حنام شوي، أصحى أحل واجباتي، بعدها بيأذن المغرب أنا بقوم أصلي، بعدها أحل واجباتي الباقية وبعدها بنام. وانتو شو بتسووا؟ واكتبولنا بالتعليقات اللي تحت، ولا تنسوا تعملوا like و share و subscribe وتضغطوا على زر الجرس اللي باين تحت هون، وهون ال like وال share و subscribe. أنا مشتاقة.